السلام عليكم، كيف نتوما خوتي؟ مزيانين على خير. نتمنىكم تشوفوا هذا الفيديو تكونوا في صحة جيده. مرحبا بكم معايا. اليوم غادي نعمل واحد الفيديو جديد، الرغايف بالسميده ونغزوها بشوية د الخميره، حيت دابا الحال بارد، ضروري كخصنا نغزوهم شوية الخميره باش كيجيو شوية مزيونين. والتعميره على حسب الذوق، واحد يعمر باش ما بغا. التعميره بحال دائما، انا عندي هنايا الشحم د الكلوه والفلفله د الالوان واللقامه، بحال دائما الكمون والحمراء والابزار، هادشي اللي كاين. ونبداو على بركة الله. عندي هنايا تقريبا واحد راس المغرفه صغيرة د الخميره، عندي هنايا واحد قياس الملحة على حسب الذوق. غادي نعجنوهم بالماء دافي باش يطلقوا مزيان ويطلقوا دغيا، ونعمروهم بهذا الشحم د الكلوه الفلفل د الالوان البصله والربيع واللقامه. عندي هنايا الكيمون، الفلفل الاحمر والابزار. غادي نبداو على بركة الله. غادي نعجنوا هاد الرغايف بالماء دافي. انا غادي نعجنهم ومن بعد غادي نوريكم كيفاش نوم. بعد ما قطعت هاد الشحمه، هادي الشحمه عندي د الكلوه غنية بزاف في هاد البرد، كتسخن وكتعطي واحد القوة واحد النشاط ما نقولكمش. عندي هنا هاد الفلفله حمراء وهادي صفراء والبصله كبيرة والقزبر. دابا غندوزو نطيبوه. عندي تقريبا واحد جوج المغارف الزيت بلديه باش نقليو فيها هاد القامة. تقريبا واحد نص مغروفه د الملح. الملح دائما على حسب الذوق، كاين واحد اللي كيعجبو الماكلة مالحة وكاين اللي كتعجبو الماكلة هو هذاك. عندي هنا واحد المغروفه د الكيمون معمره، المغروفه د الفلفل الاحمر كبيرة، واحد نص مغروفه د الابزار. اللي بغى يعمل لهم الهريسه يعملها لهم، اللي كتعجبو هاد الشيء حار يعمل له الهريسه. غادي نشحروا هاد الشيء مزيان حتى يطيب على حقو وطريقو، وديك الساعة نخليها تبرد، عادك ندوزو نعمرو بها الرغايف. خصها تشحر مليح باش ديك الشحيمه كتطلق الزويته ديالها، واللي باقي كيطيب مزيان باش ملي كنكونوا كنطلقوهم في الورقة، الورقة ما كتقطعناش. كنعملوهم غير صغيورين باش كنعملو وحده في وسط وحده. كنجبدوهم حتى كنرجعوهم نقيو، حتى كتظهر منهم سطح العمل، وعاد كنعمل وحده في وسط وحده باش ديك التعميره اللي عملت ما كتخرجش وكيجيو مورقين. كنطيبوهم على العافية تكون مهيله. شوف تبارك الله كيفاش طلقت الطوع ديالها. كنعمل هاد حيده في وسط وحيده. وغادي نستمر بهاد الطريقة حتى نكملهم كاملين، عاد نبدا نطيب. واللي بغى يعمل غير وحده، ملا ما يعمل وحده على وحده، حتى هيداك مزيانه، غير شنو كان كنقولوا باش ما تخرجش التعميره ديالهم وكيجيو مورقين. دابا كندق عليهم باش ما كيجيوش غلاطين، كنعملوهم يطيبوا على الوجه الاولاني بشوية، عاود كنعاودو. تبارك الله هاد المقله كتسربي، ماشي زعما غالية بزايف، اما هلي حطيها على شي واحد صراحة الله. اخذ دابا في العواشر وفي رمضان وداكشي كنحتاجوها بزاف. كتسربي تبارك الله. وهادشي انا ما نعملوش الزيت بزاف باش ما يجيوش يقهموا. تبارك الله عملتهم قطعتهم مسكين، ما كنت كنقول غادي يجيو صغيورين، ولكن تبارك الله جاو كبار. ها ديك لوحيده ينوض بحال. هذا بغيفه ورقتهم بالسميده، حيت هما عندي جيتهم بالسميده ورقتهم بالسميده، يجيو من اروع الرغايف. هادو واخا كيبقاو شحال ما بقاو ما كيلبسوش. الشكل النهائي ديال الرغايف اللي عندنا اليوم، هذا الرغايف هذه هاد السميده اللي كنعدلو بها الحرشه هي اللي عدلت بها الرغايف اليوم. شوف تبارك الله كيفاش جاو مورقين مفشفشين، ما عندي ما نقول لك. هادو الرغايف اللي عملت معمرين. معمرين بالشحم الكلوه، بمعنى حنا عندنا الشحم الكلوه شي حاجة كتجي لذيذة بزاف وصحية. نتمنىكم تقيسوا هذا الرغايف ما تعكزوش عليهم، ولا عجبوكم رحموا لي غير الوالدة، قولوا الله يرحم الوالدة، هادشي اللي كنتمنى منكم. وتقيسوهم ان شاء الله بالصحة والراحة وشي كويز اسيف الشيبة. الى الفيديو القادم ان شاء الله، السلام عليكم، خلينا لكم راحة الله.